كلب تجوز قطة خلفوا ايه؟ كلب تجوز قطة بسينة؟ خلفوا ايه؟ بسين. بسينة؟ ديك. شو؟ ديك. Thank you لك، merci. Welcome حبيبي. كلب تجوز قطة خلفوا ايه؟ ما في، اصلا الكلب ما بتجوز قطة. ما في؟ ما بتجوز. افترضي تجوزها، افترضي انت تجوزها، بخلفوا شو؟ شو بيجي؟ كيف بدي افترض شيء ما بيصير؟ ما بتزبط. كلب تجوز قطة على قد بعضهم، جوزوا بعضهم، حبوا بعضهم وجوزوا بعضهم، شو جابوا له؟ طيب ليك يعني هلا ما في اسد مثلا بحب كلبه؟ لا. ما بتضرب عينه. هلا اذا كان اف. Thank you لك، ميرسي. البنوت مهضومة، نحن كل مرة بنطلعها معنا بس عن جد مهضومة. ميرسي. كلب تجوز قطة خلفوا ايه؟ كلب تجوز قطة؟ ليش؟ خلفوا الكلب ليش الكلب فيه ياخذ قطة؟ ايه جوز قطة. ما كلب. لحظة لحظة. واحد الله شو بك؟ هيدا كلب وهي بسينة قطة. كيف بده يتجوزها؟ شو جابه؟ ما بي إذا هجم عليها بتهرب منه. طيب شو جابه؟ شو جابه؟ ما في يتجوز. جوزوا. ما في يتجوز. ما هني قد بعضهم نفس القياس. يا حبيبي هيدي إذا بس شفته بتهرب منه. نفس القياس اثنيناتهم. قياسه كبير هو. ايه لا لا نفس القياس. ما بيزبط، قياسه كبير بفزعها. بفزعها؟ ايه ايه. Thank you يا كبير. كلب تجوز قطة خلفوا ايه؟ بطة. بطة؟ عن جد عم تحكي؟ الي بطة. شو خلفوا؟ بطة. هيدي بكل صراحة شاب مصري بعت لي إياها، أنا بحترمه وبحبهم كثير للشعب المصري، بدي أتشكرهم على هيدي النكتة عن جد لأنه هن بعتوا لي إياها. كثير مهضومة. كلب تجوز قطة خلفوا إيه؟ بطة. Thank you. Merci. كلب تجوز قطة خلفوا إيه؟ قطة. قطة؟ سينة. سينة؟ ما بعرف. لا عادي قولي شو بدك، شو خلفوا؟ كلب تجوز قطة خلفوا إيه؟ كلبة. كلبة. ايه. يعني معقول تيجي على نص كلبة نص بسينة؟ Half half. Thank you لالي. اهلا وسهلا فيك. ميرسي، اهلا وسهلا. كلب تجوز قطة خلفوا ايه؟ اول شيء بدك تحدد قطة ولا بسينة؟ قطة. لا بسينة يعني قطة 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 بسينة. قطة ولا بسينة؟ لا بسينة. اكيد بسينة، يعني بسينة بيقولوا لها قطة. طيب الكلب تجوز قطة شو حيخلفوا؟ حيخلفوا No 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 انا بتصور حيخلفوا ديك. ديك؟ ايه حيخلفوا ديك. Thank you لك. يا welcome. كلب تجوز قطة خلفوا ايه؟ خلفوا شو؟ سعدان. يا بيي شو؟ سعدان. Thank you لك. حبيبي. كلب تجوز قطة خلفوا ايه؟ خلفوا ايه؟ تجوز قطة خلفوا ايه؟ كلب تجوز قطة شو؟ خلفوا ايه؟ قراقير. شو؟ قراقير. قراقير؟ قراقير. عن جد؟ قراقير. Thank you لك. ميرسي كثير. كلب تجوز قطة جابوا ايه؟ جابوا قطة بنت كلب. روح.